السلام عليكم. الخوت اليوم غادي نشرح لكم كيفاش تدفع ليد ميديكال ايتاب باغ ايتاب دو ا زد. الحاجه اللي هي تري امبورطونط راه كاينه في الاخر د الفيديو. كمل الفيديو حتى الاخر باش تستافد. السلام عليكم الخوت، جيسبر كو فوزالي بيان ومزيانين مرتاحين صحيحه كلشي بخير. الوغ اليوم غادي نهضروا على واحد السوجي اللي هو تري امبورطون. غادي نهضروا على ليد ميديكال او ما يسمى بالاي ام او. شنو هما لي زيتاب لي ديمارش ماشين اي تو اللي خصك ديرهم باش تاخد ليد ميديكال. Donc voilà. Alors, l'aide médicale de l'État. Vos démarches. L'aide médicale de l'État, l'AME, est destinée à permettre l'accès aux soins des personnes en situation irrégulière au regard de la réglementation française sur le séjour en France. C'est-à-dire, هاد l'aide médicale كتعطى للناس اللي ما عندهمش الوراق، للناس اللي en situation irrégulière et tout ce qui est lié مع les cartes séjour en France. Il est attribué sous conditions de résistance et de ressources. على حسب السكنة السكن وعلى حسب لي ريسورس ديالك. يعني ما فحالكش ما عندكش الماده ايتو، ما عندكش الفلوس، عندك ما عندكش، دونك هادشي علاش كيعطيوها هما. يعني الا كان عندك انت كتاخذ واحد كياخذ فوق السميك راه سينوفال ما ياخذش لايم. دونك الناس اللي في حاله ما عندهمش. دونك فوالا انوتي كو لايم ني با ابليكابل ا مايوت. هاد مايوت شنو هي؟ هاد مايوت واحد اون ريجيون انسولير فرونسيز ما كتعطاش فيها ليد ميديكال، جو كخوا الكود ديالها سي 976. دونك اول حاجه الناس لي بيرسون كونسيرني. هاد لي بيرسون كونسيرني دونك راه الناس لي اون سيتوياسيون ايريغوليير ولا الناس اللي هما تيكونوا في سيتوياسيون ريغوليير مي الحاله الماديه ديالهم ما كتسمحش ليهم، ما عندهمش مساكن كومون دي، ما فحالهمش يديكو كيتعاونوا معاهم. فوالا باش تاخد هاد ليد ميديكال لي كونديسيون داتريبيسيون باش تاخدها خاصك تكون عندك 3 mois en France. Voilà, vous résidez de façon stable يعني مستمرة، c'est-à-dire de manière ininterrompue، يعني ما تكونش منقطعة، يعني مشيتي شي بلاصة ورجعتي. Voilà, plus de 3 mois en France، يعني تكون 3 mois en France. Ressources ne dépassent pas un certain plafond. Voilà, هادشي اللي كنرجعو ليه قبيلة. يعني لي ressources ديالك يعني بحال ما تكونش واصل للسميك. ملي كتكونش واصل للسميك يمكن لك تستافد من هاد ليد ميديكال. يعني هاد الناس اللي اون سيتوياسيون irrégulière et en situation régulière. Voilà. Si vous avez des personnes à charge, ils peuvent aussi bénéficier. يعني اللي عندك الولاد، عندك المرأة، عندك فوالا هادشي اللي كاين. الوغ نمشيو لا دوموند. هادشي اللي شرحت في الاول فرانشمون لقيت الناس كيهضروا عليه مزيان ايتو، ملي كتوصل فيغ اون دوموند ولا كيفاش دير باش تدفع هاد ليد ميديكال، فرانشمون الا لقيت شي جوج ولا ثلاثه اللي كيهضروا على هاد السوجي مزيان وما كيعطين 90%. يعني بنادم على حسب التجربه ديالو، يعني كل واحد كيقول على حسب التجربه ديالو. دونك فوالا، دونك فيغ اون دوموند. اول حاجه شنو كدير؟ اول حاجه كتيليشارجي واحد الفورمولير اللي غنخلي لكم اللين ديالها لتحت الفيديو في الديسكريبسيون باش تيليشارجيوها. هذه اول حاجه، ليطاب الاولى كتعمر ديك الفورمولير. واللي ما عرفش يعمرها يخلي لي كومونتير وكومسا ندير واحد فيديو اخر ونعمروها اونصومبل ايتو وان شاء الله يكون خير. ثاني حاجه اللي كيهضر على هاد ليطاب الثانيه ما كيبريسيزيش واحد الحاجه، وهي ان لا كارت ديدونتيتي pour bénéficier de l'aide médicale. Voilà les conditions. هنا تيقول لك justifie votre identité. Vous devez justifier votre identité et celle des personnes à votre charge. يعني كيف ما ذكرنا سابقا الولاد، المرأة، ça dépend. L'une des pièces justificatives suivantes. Passeport indiquant votre date d'entrée en France. يعني الفيزا مطبوعة عندك الفيزا في باسبور، يعني ما يمكنلكش تستافد منها حتى تكون عندك 3 موا وانت في فرنسا. هادشي اللي ذكرنا سابقا. ثاني حاجة شنو هو؟ خصو يكون الباسبور كاع لي باج هما ذاكرين هنا. انوتي si vous justifiez de votre identité avec un passeport, n'oubliez pas de transmettre une photocopie de toutes les pages.
de ce document lorsque vous adressez votre demande par courrier à votre caisse d'assurance maladie. كاين اللي كيدير الباسبور كيدير فوتوكوبي ديال لاباج الاولى فيها التصويره ديالو ولا 2 باج 3 باج، ابخي كيمشي كيدفع الدوسي، كيجي كيرجع كيكتب لي كومونتير لي فيديو، راه خوت راه ما شديتهاش، راه ما ردوش عليا، راه عطاوني الغوفي، راه ما دونك هادي خصك تبريسيزي فيها. يعني هما راه ما كيلقاو ورقه ناقصه الوغ ديكو سي بون يعني خوت اللي غادي يدفع ليد ميديكال ولا لا ام او يدير الباسبور كاع لي باج، ولا عندك الفيزا دير كاع لي باج وعاد دير فوتوكوبي ديال الفيزا ابار، هذيك راه غتدخل في جوستيفيكاتيف باش دخلتي نتا للتريطوار فرونسي. دابا الاخوان غندوزو ليطاب الثانيه واللي هي ليبرجومون، يعني السكنه. يعني ليبرجومون خصك تشوف شي واحد اللي قاد لك ليبرجومون، الا كنتي ساكن عند شي واحد دير لك اتيستاسيون ديبرجومون. دونك فوالا دونك كوم سا باش تكون عارفين راك ساكن، فهمتيني، دونك راك معايش في الزنقه نورمالمون. دونك فوالا كتكون اتيستاسيون ديبرجومون، كتكون en même temps ادريس بوستال. غاهي اونتر بارونتيز راه ما كيصيفطولكش ليد ميديكال، راه كيصيفطولك واحد الورقه. دونك كوم سا باش قلت لك خص ضروري تكون عندك ادريس بوستال، تيقول لك خصك تمشي لتي لاسيغونس باش تاخد عطيهم هاد الورقه باش يعطيوك ليد ميديكال ديالك، راه غتلقاها حتى سور بلاص. اما بالنسبه لي اسوسياسيون اللي ما عرفتش فين مشيتو، ديسكريبسيون دابا نقول لكم واحد اسوسياسيون اللي هي سور كتمشي كتقاد فيها لا دوميسيلياسيون ديالك وكتجيك ليد ميديكال تما يدو، كتخلص فيها جو كخوا واحد 35 و 40 اورو كوم سا، المهم ما واصلاش 40 اورو للعام. دونك فوالا كتدي لهم باسبور فوتوكوبي جوست لا باج الاولى ديال الباسبور. دونك فوالا دونك كتمشي عندهم كيقيدوك ابري 12 جور كترجع باش يعطيوك اتيستاسيون كوم كوا الا بغيتي تحطها في شي بلاصه، فهمتيني، هي اللي كدير لها فوتوكوبي وكتصيفطها مع الدوسي ديال ليد ميديكال. ابري كتمشي تدفع الدوسي، القضيه ما ذكرتهاش اللي ما داخلش في فيزا ولا شي حاجه، دونك يشوف واحد لا جوستيفيكاتيف انا 3 موا هو هنا، مشى جو سي با مشى للطبيب، فاكتور ديال الضو، فاكتور ديال الماء، المهم شي جوستيف كوم كوا راه صافي 3 موا هو في فرنسا. دونك فوالا هادشي اللي كاين. الحاجه اللي غادي نذكرها وما ذكرها حتى شي واحد في الفيديو في كاع اللي كان الناس اللي كيهضروا على ليد ميديكال واللي هي تري امبورطونط، هي ان قبل ما تدفع الدوسي تمشي باش ترونديفو مع واحد الكونسيي ولا واحد الكونسيير. علاش؟ حيت هادو كيتريتيو معاك الدوسي ورقه بورقه، حيت انت ملي كتدفع كيكون عندك راه ورقه ناقصه راه ما كيقبلوهالكش، عرفتي شنو هي 3 موا انت كتسنى وما يقبلولكش الدوسي وترجع تعاود تصيفطو وتسنى. شوف شحال الوقت غياخد لك باش عاد تولي تعتقد الدوسي انوفو وتعاود تصيفطو عاوتاني وجلس 3 موا. دونك باش تكون انت مرتاح ايفيتي داك لو ريسك ايتو كتاخد رونديفو مع واحد الكونسيير ولا واحد الكونسيي كتريتي معاك ولا كيتريتي معاك الدوسي ورقه بورقه بورقه بورقه، يشوف داكشي مزيان شنو عندك شنو ناقصك، تيقول لك هادي راه ناقصاك، هادي هنا خصها تكون، اوكا او درتي شي فوت في الفورمولير خصكش ديرها كيعاود تيقول لك صلحها، كيعطيك فورمولير تما كيقول لك هادي صلحها كيفاش كيفاش كيفاش. دونك فوالا دونك اون فوا كيسالي معاك تيقول لك الدوسي ديالك راه هو هذاك بارفي، كتمشي كتدفعو كتكون مرتاح. دونك فوالا هذه هي القضيه، يعني اي واحد كنصحو بها ما يمشيش يقاد الدوسي ديالو ويمشي يدفعو ديريكتوم. ان شاء الله يكون خير ونتمنى الخوت يكون عجبكم الفيديو. اللي عنده دي كيستيون اي حاجه ما فهمش شي حاجه خلي لي كومونتير وانا ان شاء الله راه غادي ندير دي ريشيرش وحنا كنا كنتعاونوا. السلام عليكم.